سالو يا جماعة، شنو أحوالكم؟ اليوم باش نعملكم فيديو قصيرة جوست باش نوريكم فيها شنو حضرت في ساك لونجي للفواياج في الطيارة. معناتها سي فيديو سبيسيال ساك لونجي اون افيون. فوالا دونك احنا غدوة صباح ان شاء الله نقصدوا ربي بالطياره. دونك اول مره باش نهزو معانا ليلي اي ديجا حضرت لها ساكها وكل شيء حاضر. دونك جو مي سوي دي كو سي سري اون بون ايدي باش نوريكم شنو حطيت فيه هكا دون اون فيديو قصرونا كيما هكا. فوالا دونك هذا الساك نتاعنا. بون ديجا ساعه باش نحكي لكم شويه على الساك، خاطر انا عندي ساك الونجي دونك ساك الونجي عادي كيما بيبيت الكل اللي يتهز على الجنب في دو بروتيل وزاد يتهز على الجنب كي اون بوندوليير. عملت لكم عليه اون فيديو سي سا فوز انتريس ترجعوا تشوفوها. مي باغ كونطخ المره هذه مانيش باش نهزو للفواياج بيسكو اون فا مارشي بوكو. دونك باش نعديو نهار كامل لبرا و سي فري سي با براتيك تبدا نهار كامل لبرا، هو سي بلوتو في الكهرباء كل شيء. دونك خممت نهز ساكادو اسهل لي vu que زاد نجم نهز البيبي وكل شيء دو بريفيرونس يبداو يديا ليبر. دونك سي بور سا خممت في ساكادو. دونك فما دي ساكادو سبيسيال بور بيبي، دونك يبداو لي كومبارتيمون نتاعهم واضحين وفوالا ادابتي للبيبي. انا ما عنديش وشفت سور انترنت يلزم معناتها كوموند برا وغاليين وكل شيء. باغ كونطخ شنو لقيت عندنا ساك هذايا فوالا. هو شنو هو الساك اصلا تاع اورديناتور. انا كي جيت نشوف فيه نلقى فيه برشا دي كومبارتيمون وخفيف وفريمون دونك فيه برشا دي كومبارتيمون ماهوش كلي انكومبرون وكل شيء هكا مطبق. حبيت نجرب فيه نجمش نحط فيه باش ليلي الكل يا اخي فوالا ساع كل شيء وحاولت اكري ننظمو. بون سي با فريمون بارفي النظام وكل شيء مي ça fait l'affaire. بريف خلينا نوريكم تويكا شنو هزيت فيه. دونك ساشون كو كي عندك بيبي في الطياره تنجم تطلع معاك الماء والماكله وحليب تاع البيبي وكومبوت فوالا الحاجات اللي نورمالمون متنجمش تطلعهم اللي هما ليكيد والماكله نورمالمون متنجمش تطلعهم. مي كي عندك بيبي عندك الحق تطلعهم. باغ كونطخ لازمك ديكلاريهم من قبل وينجموا يثبتوا فيهم ينجموا يحلوهم. فوالا faut pas s'étonner. دونك شنو نوريكم انا شنو هزيت. pour commencer ساعه هزيت الحوايج. هزيت لها ديجا لابسه زايده دونك كاو ما سخش حوايجها ولا تبرد ولا تبلهم بالماء ولا حاجه. هزيت لها دونك مايو خلعه دي بودي هكا. دونك بودي وسروال وماريول فوالا ماريول بليدي. دونك هذه لابسه زايده. هزيت بوني خاطر تنجم كي نهبطو تبدا شي الدنيا بارده ولا تلقاها سخونه في الطياره ترقدشي ولا حاجه سورمون نستحقوا البوني. الحوايج دونك هذاك اش هزيت باش ننزلها زاده كابوت اما باش نحطوه في الساكادو نتاعنا خاطر ما يسيعش هذايا. كابوت شنو الاخر دوكم هما الحوايج كهو معنا صحابه وكاو بلاد تمشي للمطار. عندي وليت ديما نحط هذوما ليسونسيال تاع الشونج معناتها تسكي كوش وما تبعه نحطو الكل هنا كوم سا كونت يا معناها ان اكسيدون ولا حاجه كيما هكا ما نبداش ندخل بعدي ندلوش في الساك هكا نخرج التروس هذايا ونلقى فيه اللي ما لازمني الكل. دونك حطيت انا بور لو فواياج حطيت 3 كوشات نورمالمون يكفيوني. حطيت هذا التابي اللي نبدلها عليه والكريم دو شانج دونك الكريم وهذايا نحط فيه كوش مسخه ولا حاجه. هو سي ان ساك اون بلاستيك خليته مع ساك لونجي نتاعها. هذوما نتاع التبديل ومعاهم اللانجيت اما اللانجيت خليتها لبرا معاهم اللانجيت. هذوما en ce qui concerne الكوش.
حاجه الاخرى هزيت منشفه صغرونه وكاو زاد نجم يستحق تبلشي روحها ولا بزعشي ماء على روحها والا حاجه. عندي اون تيتين دو ريشانج دونك هذه بالحق لازمها وكاو تبيع شي الاخرى ولا ما نلقاوهاش ما نقعدوش داخلين بعضنا في الطياره. هزيت هذايا اللي هو ديدي اللي هو انيزوتيرم تاع البيبي تاع البيبرون دخلت بعض اللي هو ايزوتيرم تاع البيبرون. هذا باش يصلح لي برشا خاطر احنا باش نسافروا في الصباح بكري دونك ديجا باش نهزلها انا الماء سخون في البيبرون وهكا ما قامت هي وما احنا اونسي بيان انستالي وكل ما هو ولا ديفي وجست فوالا نحط لها فيه دوز نتاعها ولي دوز باش نحضرهم نهزهم معايا ديجا. انا هزيد زوز حكوك صغار هذوما باش نحط فيهم شاكون اون دوز ونهزها معايا كم ساعه نحط الحكه الكلي في الساك يدخل عليا وزيت دونك نورمالمون جي بيزوان دو دو بيبرون دونك باش نهزهم دو دوز. شنو الاخر هزيت معايا دبوزه صغيره دونك هذه باش نشربها منها ونعطيها منها البيبرون وهذايا كيسها كيف نعبي لها منه بالدبوزه دونك كيما قلت لكم كونت يساجي دان بيبي تنجم تطلع معاك لي ليكيد سان بروبليم جوست معناتها يثبتولك في لونطري وكا نورمالمون ما يقلقوكش. هزيت لها ماكله شريت دو كومبوت ولا هذوما نتاع ماتيرنا ولا تو سامبل دو كومبوت واحده بوم بيش زوز بوم بيش فوالا دونك هذوما جيماجين باش نعطيها واحده دوبا تقوم مع السبعه كيكا معناها كي نركبوا ولا حتى قبل ما نركبوا واحده اخرى بتاتخ في الطياره والا دوبا نهبطوا بتاتخ جوعشي هاكم مسكرين معناتها انه ريسك با باش يتبزعوا لي في الساك والا حاجه. بيان سور لي بافوار عندي بافوار هذايا بلاستيك كبير وفريمون يلم كل شيء وعندي هذايا بافوار اون ايبونج فوالا دونك نجم نلبسها. وهزيت باكو بسكوي دونك لي بسكوي زادا ينجموا يلهيوها ان بون كار دور معناها كسوا في الطياره والا كي نديرو نستناو تبدا جيعانه نعطيها كعب بسكوي تقعد تردم فيها وضيع بيها الوقت وتشبعها. شنو الاخر هذوما اللي انا حطيته من داخل دونك في القجر البراني خاطر هو فايت الساك ليلي شنو تعمل ماما خاطر هو فايت الساك فيه قجر كبير كيف ما هكا وفيه قجر صغير كيما هكا. ليلي ماما لا جات ما ناكلوهاش هيت القجر البراني دونك حطيت فيه هذه منديله صغيره نتاع ليلي حطيت فيه جيلامان انتي بكتيريان هذايا نتاعي وحطيت فيه كيف هذوما لي لانجيت بصابون وكل شيء نستعملهم دونك تحبهم انا فازت هذوما. حطيت لاتاش تيتين باش كي نبداو بالطياره ونبداو هابلين ونزربوا ودرا شنو ما تبداش هاي طاحت هاي ما لقيناهاش وين. حطيت اون امبول كاميليا اوكاو وجاتهاش سنتها ولا حاجه. حطيت شكل بوندو فوالا شكل ليها وشكل ليا والبوندو نتاعها اوكاو كمسا وهذاك هو دونك هذاك هو اللي حطيتو والترمومتر زادا دونك هزيت ترمومتر ماما شنو ماما شنو تحب شنو بنتي شنو تحب قولي شنو هو شنو تحب تركب في الطيارة قول كوكو ليلي يا ليلي صحيت ليلي دونك ابار الحكايات هذوما مازالوا لي تخرج ديرنيير مينوت اللي هو باش نحط لها شويه لعب
كتاب ولا زوز ولعبة والبيبران. دونك اليوم في الليل اخر ضربة. نيدي اش عملت؟ دونك اليوم في الليل اخر ضربة نغسله ونحطه في الساك اي سي تو. دونك هذاك هو الساك الونجي اللي باش نهزو معايا في الطيارة. فوالا سي تو. جيسبر كو سيت فيديو عجبتكم، واذا كان عجبتكم دونك نيزيتي با باش تحطوا جيم و vous abonner للشانل ديا كوم سا نولي نعمل لكم دوتر فيديو. Et pour le moment, نقول لكم تشاو و à bientôt.